السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحتكم؟ معز عليكم والديكم والداتكم؟ كنتمنى يا ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو ديالي. نبداو الفيديو ديالنا بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. المهم انا بغيت نشارك معكم اليوم شي حويجات ديال عاشوراء، واخا عاشوراء راه فات تقريبا شي اسبوع، هذا اسبوع بالضبط باش فات عاشوراء، ولكن انا يلاه دخلت دابا، انا باقية نتوما باقي لابسه حوايج ديال على برا، يلاه دخلنا من الزنقة خدينا دوك هكا داكشي ديال عاشوراء، وقلت الا ما سجلتش معكم دابا صافي ما باقيش غنسجل. ايوا هانتوما انا نشارك معكم بعدا الطعيرجات اللي خدينا للبنات. خدينا جينا خدينا لهم هاد العام هادو الدريبكات، هادي ديال الجنان، ها هي هذا عاشور، هاري هادي ديال الياقوته، خديت لهم هادو المجلجين، عندهم هادوك سميتهم، عندهم هادوك اللي عندهم دوك المزوقين، عندهم كما شفتوا واقيلا داك العام ولا ما عرفت العام اللي قبل منه شرينا لهم دوك اللي فيهم الاسماء هكا، شريت لهم هاد العام هادو ديال البديع، وهادي ديال غويطه تاع غيطه، وهادي خداتها اختي الدعاء، هادي ديال الدعاء خداتها اختي الدعاء. هادو هما الطعيرات اللي خدينا هاد العام، ها هما تاع هادي دعاء خداتها لها اختي، وهادي ديال الجنان، وهادي ياقوت، وهادي غويطه. شريناهم هادو شريناهم نهار عاشور بالضبط، نهار الشعاله، نهار الشعاله كيف يقولوا. مشينا للدار عند ماما، تجمعنا تمايا، درنا كسيكسو تمايا وسميتو، وخرجنا شرينا لهم الطعيرجات. حيت مشينا هاد العام مشينا نهار الجمعة اللي فات واقيلا، مشينا للجامع الفنا، الساعة ما حاطينش فيها، كيديروا شي اشغال وداكشي في الجامع الفنا ما حاطينش فيها موالف كيكون داك المعرض ديال الطعريجه، هاد الخطرة ما كاينش. جابوا واقيلا لجهة ديك ساحة الكركارات اللي في الاحباس، تما فين جابوه حنا ما شفناش تمايا، حتى مشينا لهادي خليها، حتى مشينا لهذا، مشينا للجامع الفنا وما لقيناهمش. ايوا صافي ولينا لا غد ليه شريناهم باب تاغزوت، خرجنا من الدار ومشينا سرحنا رجلينا ومشينا خديناهم باب تاغزوت. ايوا هادو هما الطعيرجات. انا نشارك معكم واحد الرفيسه اكسبريس، واحد الرفيسه اكسبريس صوبتها اختي. جاو كنت هاد اليامات ما شكيت عليكم، كنت عيانه، وجات هي وماما طلعوا عليا، وجات صوبتها، صورتها عند بنتي، جات صوبتها، وهي قالت لي هادي رفيسه، قالت لها ديال الدقيقة 99، ماشي حتى الدقيقة 90، الدقيقة 99، قالت لي هادي الرفيسه ديال الدقيقة 99. بنتها هات الرفيسه، قالت بنتي نصوبوها، وهي تنوض ما صوبات علينا. جات الرفيسه غزاله، نحط لكم الطريقة والمقادير اللي دارت فيها داكشي، نحطها لكم حتى تشوفوها ولا نعاودها. ايوا هنا غنشارك معكم هاد الرفيسه اللي صوبت الاخت ديالي، الاخت ديالي ام ضحى، هي اللي صوبت لنا هاد الرفيسه. هنا دارت تقريبا واحد الكيلو تاع البصله، قطعاتو هكا جنيوحات، دارت الدجاج، وهنايا دارت الضامه ديال الزعفران، شوية ديال البزار. المهم نتوما على حسب الكمية ديال الدجاج اللي درتو، سكنجبير، هنا كنقويو شوية سكنجبير على حساب الدجاج، الدجاج كيبغي سكنجبير. درت الخرقوم، بما اننا غاسلين الدجاج بالملحه وسميتو، راه ما دارتش الملحة، حيت غدير شوية تاع السمن، ما دارتش الملحة. ودرت هنا واحد الثومه هكا صاينه مغسوله وزويته، هنا تقريبا درتي واحد الرشيشه ديال الملحة، ما درتش شي حاجة كثيرة، حيت مع دايرين déjà عرفتي الدجاج مغسول بالملحه وسميتو. هنا راه كتوريكم العجينة، راه déjà عجنات، ديك العجينة زادت فيها شوية ديال الخرقوم، هاد ديال الضمة ديال السمن كيف قلت لكم، راه الضمة ديال السمن مالحة، والضمه ديك الضويمه ديال الزعفران حتى هي مالحة. صافي هنا خلطات هكا باش نسجموا العناصر. صافي وغتردها في البوطه وتنقاس عليها باش هذيك البصله تطيح. ديك البصله الا درتو دابا الماء غادي تعصى لكم هذيك البصله. ديك البصله كطيح الا درتوها، الا كانت هكا، الا تشحرات بلا ما. صافي، ها هي كي تشوفوا تردها دابا في البوطه. صافي، وغادي تدوز باش تصاوب العجينه. صافي، هنا بالنسبة للعجينه كما كتشوفوا راه عجنتها في العجانه وخلاتها تسرحات. العجينة كتبغي تسرح باش تعطيكم الطوع، كتبغي شوية تسرح العجينه. صافي، هنايا داتها وجابتها هكا فوق هذا سطح العمل، سميتو potager فين تنقزيو. صافي، هنايا كيف شفتوا هاد الكوكوط راه دارتها تشحر حتى طاحت مزيان هذيك البصله. وهنا راه فزقات العدس، فزقاتو باش ديروا في وسط سميتو. هاد العدس هذا اللي فزقتوه راه كيبقى بالقشره ديالو. هنا كيف ما شفتوا بدات تسرح العجينة دابا وكطيب. هنا راه ما عرفتش واش غتصور هاد اللقطة ولا لا، دارت وحده في وسط وحده، ماشي وحده في وسط وحده، زعما رزقات جوج، كدير بيناتهم شوية ديال الزيت مع شوية ديال النشا، ولا هما ثلاثة، يمكن تدير ثلاثة غير جوج، شوية الزيت مع شوية ديال النشا باش كيجيو مفروقين ملي كيطيبوا. جاو رقاق وغزالين، جاو زوينين. صافي، هنايا هي شفتوها هنا كدير وحده فوق وحده باش كتقرص جوج. ها هما شفتوهم هنا وراتهم لكم، كدير وحده في وسط وحده باش ملي كيطيبوا بحال هكا راه تيتفرقوا. شفتوهم راه كيتهزوا راسهم مع داك النشا، ما كيخليهمش يتلاصقوا. صافي، هنا البنات راه قاعدين حداها، هي كتطيب وهما تيقصوا تيديروا. شفتوا هاد التريد جا تبارك الله غزال وجا رطب، شفتوه وجا حتى شفاف مع رقيق. هي كتحل هاد سميتو هاد المسمنه، شفتوا دغيا كتحل مع داك النشا وداك الزيت، دغيا كتتحل. ايوا صافي، هنايا صافي غادي نقادو الغديوه ديالنا باش نتغداو ان شاء الله. وراه جا غزال هاد التريد هذا، دغيا تيتسربى دغيا بعد الطريقة ديالته وحده في وحده، وداك النشا كيفرقهم بحال كتديري غير نص خدمة. صافي، هنا البنات راه كيقطعوا كيلويو هكا المسمنه ولا الملويه ولا شنو هي التريده. صافي، كيقطعوه. هنايا راه دارت في هذا حتى بدات كتسقي، عاد تفكرنا راه كنصورو. دارت شوية تاع البلول في القصريه لتحت، ودارت هذا التريد، الورقة ديال التريد. صافي، بدات كتسقي، جا غزال تبارك الله، الله يعطيها الصحة. انا ما عرفتش واش مشاركاها في قناتها، قناة ام ضحى ولا لا، ولا ما عرفتش واش عمرها شاركات التريد ولا لا. هاد الطريقة هادي زوينة. ايوا صافي، هنايا استفنا الدجاج وسميتو، ما درناش غير البيض وسميتو، قالت لك بلاش الصهد، ما نديروش بلا ما نديرو البيض، قلت لها صافي بلاش. ايوا صافي، ها هو التريد ديالنا كيف ما شفتوا راه جا غزال، بصحتنا وراحتنا وبصحتكم حتى نتوما. المهم اللي شهيناه تسمح لينا، اللي شهيناه تسمح لينا. ديك التويمه حتى هي كتجي هكا من الفوق، كتبقى صاينه هذيك التويمه هكا من الفوق. ايوا ندوزو نكملو سميتو ديالنا. ايوا قولوا لي كي جاتكم الرفيسه؟ جات غزاله، ما نعاود لكمش، رقيقه رقيقه، هذاك الورقة ديالها ولا سميتو رقيقه، جات فنه تبارك الله عليها. ايوا ودابا هنا التفصيل، غادي نرد هذا شوية اللور، ولا نقلب عندي الكاميرا. جبت التفصيل، اشنو غادي نشارك معكم فيه؟ غادي نشارك معكم شوية ديال الفاكهة. انا صوبت قريشلات صوبتهم عند ماما، انا مشاركة معكم شحال من عام، كل عام كنشاركهم معكم. صوبت قريشلات عند ماما، ولكن انا ما كنبغيش نخلط القريشلات مع هذه الفاكهة، كنبغي نخلط الفاكهة بوحدها وكنخلي القريشلات بوحدهم، كيبقاو هكاك حلوين، ما كيتخلطش معاهم داك الملوحه ولا داكشي، ما كيتخلطش معاهم. صوبنا القريشلات راه تقريبا قربوا يساليو واقيلا، ولا بعد قربوا، ياك خليتو فيهم سالو، هاي تزكاي قربوا يساليو. ايوا دابا عاد سالينا ومشينا شرينا دابا واحد شوية ديال الفاكهة، شوية فيها الشهقه. نشاركها معكم. هنا خدينا شوية ديال اللوز، هذا اللوز مقلي، والفاكهه هاد العام نيت دايرة حتى هي السنان، دايرة سيري حدايا قطفات مشي حدايا قطفات. عرفت كي غادي ندير دابا؟ غادي بلاتي نشوف كي غندير الكاميرا، هانتوما معايا. صافي هنايا غادي نشارك معكم الفاكهة. هنا خدينا شوية تاع اللوز، هذا اللوز مقلي، المهم خدينا غير شوية شوية من حاجة. الصباح هذا كاع البلدي، هي الطريقة باش تشرب. كاع هذا 15 ولا حاجة، درنا غير شوية شوية، المهم باش نزوقو سميتو صافي. هذا الحمص ديال تركيا، هذاك الرطب، بعدا هاد الحمص تاع تركيا رحمونا به، ما كنا كاع كناكلو هذاك بزاف، كيبقى هو الاخراني في الفاكهة، ما تيتكالش، كيبقى هو الاخراني. هادشي يبان ولا لا؟ المهم شنو اخر؟ الكوكب خلقكم كوكب. انا كيعجبني غير هاد الصغير هذا، كناخدش الكبير، كيجيني مع الفاكهة هاد الصغير كيجي احسن. هي الساعة 5. ها ماشي دوق منه. ايوا خلي ما عرفتك، انا بغيتي دابا عرفتك انايا هاكي. يلا نشوف هنا شنو هذا التمر. فوالا واش قلت نصاوبهم وغادي نعطيك. انا غادي ندير لهم هكا باش نخلطهم. هذا الزبيب، خدينا هاد الكحل هذا، هاد البلدي، هذا ديالو زوين، هذا راه احسن من هذاك الابيض. قالك هذاك الابيض راه كيبقاو يديروا ليه في المواد، كي زعما كيزفوا عليه شحال مادة باش كيولي هكاك في داك اللون. ايوا قلنا ناخذ هذا الكحل هذا احسن. هانتوما شفتوا هذا الكحل كي داير، هذا الكحل وكبير زوين. ندير هاد شوية ديال l'acajou ديال ال pistache. شفتي راه هيدا. المهم شوية تاع الكاكاو ديال ال pistache، شوية الكاجو. هنايا جبنا الكاوكاو هذا اللي ملبس بالزنجلان داك الحلو، تا هو ما كثرش منه شوية. هذه الشريحة غيتا رجليا صاحبتي، رجليا كضرني فيها. خرجي من تما، خرجي من تحت الطبلة، خرجي من تحت الطبلة. هذه الشريحة نحيدوها من هذا السلك ديالها، هذا الخيط. ديالها هكا. باينة الشريحة معسله. صغيرة واقيلا بلديه هادي، ما سولتوش. صافي و غنزيد التمر، غنزيد التمر حتى هو. شنو هاد الشريحة وقعت ليا جوا؟ غيتا خليها. درت واحد التمر هذا. حيد لي هاد العويدات ديالو. تبارك الله الخيرات ديال البلاد. حيدو هاد العويدات ديال هاد سميتو ديال التمر. ايوا هذا هو التفصيل ديالنا كما كتشوفوا. هو من بعد ما زوقته بالفانيد ها هو كي جا. ايوا وبصحتكم وعشركم مباركة مسعوده. ودابا غادي ندير كيف موالفه البنيات، غادي ندير زليفه وغادي ندير لهم هكا حقهم، كل وحده ندير لها حقها هكا في شي pochette ولا في شي حاجة هكا ديال الكرتون، نعطيهم هكا حقهم كيف موالفين. كل عشر كنشارك معكم هادشي، ندير ليهم هكا حقهم، كل وحده ندير لها في الميكا ديالها ولا في سميتو ديالها. وصافي داكشي كيبقى راه كنبقاو مجموعين عليه حتى وكان تيتكال كلشي. ولا شي حد هكا ولا دخل عندنا شي حد وهذا. ايوا انتم معنا. ايوا ولا عجبكم الفيديو خليو لي واحد ال like وخليو لي commentaire زوين بحالكم، والى فيديو قادم ان شاء الله بحول الله. السلام عليكم.